إن عبش كسو يردم وادن عبد فارح وكعبنا يدل أرين تدل كعبد فارح كعبنا يو مركانو ماي كا يسجع يانو بنسكار إن أرين تاو حانو مدهان سلا كرمي إن أنا أرين تاو كندا إن أنا أرين تاو ماي نو وعبد فارح إن أنا يسجعنا لطلمين وحق أنو سو ولا هين أنو قادني حق عد كلانا يسجعنا أنا حق ولا حق اللي أنا جا قادم مركا قلاهان بدمي قلها ديجان خوفديا عد كست واحد يا رنتا نواقع سكوس وبحيو حنو شيء يا رنتا هنا عندنا ما هنا إنه عبد فارحنا هنا عندنا دون كل عدوانين يسقون هنا عندنا عد كلام مواتنا وحق كلام مواتي ليه عندنا دوني عدوانين أرنتا سن إن شاء الله نسوق بدوني دون رنتا تلها نفتي نوتاي قدم يها قلها ديجان كبر برا يا بلن قاضين هوش عسيا أي قلها ديجان هان يما مرحبا إذا ما يستري دون عن ما رنتا بريا أما أنا غنا مواتين كان قرب ليه فديا ورنتي ما تعبش موتي سيدا يدا بنا فلين ما نريد هذا فلين تنوع هو بانك إلى عليا شروع أي نظامك معمول تجمله مركب كل ما يرك أو ريا أو يه أو كذا إدي كلوه هذا مركب إدي ما تدعي كل هو فلين واحد لأنه حق يحق كلام مواد هو لأنه سيدا وعبد الشقي حق بيسا يسوق قاعد يسوق في شن مايو كل يعدو عن كل عين يعني أنت عدوك هقولي عند وقت وصل قولي كذا عنو بلن قاعد إن شاء الله بريته وش يصير ما عندهم تو حق يسولي هاي يلوك يسولي هاي لأنه قال شو تيجي تقوله لما يصير تقول إن شاء الله هي تعدي يوم من خودي لنا إن قف مواد إن سيادو دم غنسو إن قف فلان مواد إن شارك هذا إن على علامة هذا علامة هذا هين تكاليد وحكم مسؤول دوت وصل شركة إذا سكان تاجس إن طلع بعي يوم بقوله من إن شاء الله وأدي أدم هو ما عندنا dam gashadana waa imana samar kasta ba shaqada fulinteed ayaa leh oo qofku laga yaabo markuu waayo cid uu cawdo inay keento in badan uu soo noqdo wax loo fulin waayo waa wax dhacaya marka cabashin soo laayaa malaha abdo gurigaagi ba joogta deegaankaagi ba joogta barbaraad ku dhaatay barbaraad u dhaatay aduu halkaagi hore u yad kamid saaw bilaata shaqada maanta ka cabanayay saxaafadda ee Cabdi Faarax Bidaar oo isagu ka mid ah bulshada magaalada Barbara ayaa isaguna tilmaamay in maamulka hawshiisaasi ay si wanaagsan u galeen sidaa xildhibaan jaamac sheegay in gudoomiyaha golaha deegaanka ayna arrinkaas aan la qaatay aan aniguna aan doonin dulmi waxayna aan gudoomiyaha iga ballan qaaday arrintaas duulahay ka dhigo